السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وصفة اليوم للفت. هاد اللفت نسميوها لفت المرة في تلمسان، مذاقها بنين، وهذيك المرورية هي اللي تعطيها الذوق الرائع وتجي بنينة. شكلها يجي مثل الزرودية أي الجزر كما تشوفوا، تجي طويلة. طيبتها على طريقة أمي ربي يرحمها. نبدا في الاول هكذا نكرطوها كما اللي نكرطو الزروديه، او نقيوها كما اللي نقيو الزروديه، غير نكرطو هذيك القشره الفوقانيه. الفيديو راه يوضح كيفاش كامل نقيتها. بعد ما كملت لها التنقيه نعاود نغسلها مليح، ونعاود نقسمها الى قطع تكون بشكل طولي. المناطق اللي عندهم هذا اللفت اللي ما جا شويه مره يكتبوا لي تحت في التعاليق ويكتبوا لي كيفاش يطيبوها. اما بالنسبه لي دائما نطيبوها بهذه الطريقه اللي راها في الفيديو. تبعوا الفيديو حتى الاخير هيدا باش تعرفوا الطريقه، تجي بنينه بزاف بهذه الطريقه. ما تنساوش تعملوا لايك، واللي دخلوا اول مره يعملوا اشتراك ولايك وفعلوا الجرس ليصلكم كل جديد. من بعد ما كملتها كامل نعاود نغسلها للمره الثانيه. ونوجد الان طنجره، انا نطيبوها في طنجره الضغط، ونطيبوها باللحم او بالدجاج. اليوم حبيت نطيبها لكم باللحم، هي تجي بنينه بزاف باللحم. عملت قطع من اللحم كل واحد على حسب المقدور ديالو، يتقلاو هيدا في القليل من الزيت. بعد ما يتقلى اللحم نعاود نقلبو على الجهه الاخرى على النار تكون طبعا متوسطه. وزدت نصف حبه من الطماطم وملعقه صغيره غير مملوءه من الملح، ونزيد الماء، من الافضل يكون ماء سخون. ونزيد فصوص من الثوم. كميه الماء اعملوا بزياده شويه لان اللفت تشرب، وردوا البال عليها. نزيد الان اللفت اللي عاود غسلتها للمره الثانيه وكثرتها وعاود راني نزيدها. ممكن تسكرفجوا كذلك الطماطم، انا خليتها على طريقه امهاتنا، ما حبيتش نسكرفجها، هيدا كانوا يطيبوها بكري وما زلت نطيبها انا بهكذا بهذه الطريقه. نزيد رشه من الملح وملعقه مملوءه جيده من الفلفل الاحمر. من بعد ما تبدا تغلي نغرق عليها الكوكوط من 45 دقيقه الى ساعه. في الاخير لما طابت زدت لها ملعقه صغيره من الطماطم مركزه وخليتها تتجمر على خاطرها. هذه كانت وصفة اليوم، إن شاء الله تكون عجبتكم. إلى فيديو آخر إن شاء الله، دمتم في رعاية الله وحفظه. السلام عليكم.